السلام عليكم شباب. اليوم vlog جديد، وكل يوم vlog جديد، ويوميا vlog جديد، وراح تشبعون من يوميا يوميا يوميا. شوفني صباح المطر. اليوم طبعا تاخذكم السوق اللي هو flohmarkt اللي حكيت عليه قبل حلقتين، قبل فلوجين. هذا السوق فيه شيء خرافي، بس هو هذا السوق بسطيات، يعني اذا يصير مطر ينسد السوق. فهسه مطر خفيف، بس هم راح اخذكم، ولو حتى معزل السوق اشوفكم ولو شلون يعزلون. اليوم غيرت طريقي شوية، تغيير، دام انزل هسه دصعد. ألمانيا 4 فصول، 4 فصول بالسنة. زين، طلعت كله مطر والجو مغيم، هسه شمس والعزيزة ماكو. العزيزة اللي ما يعرفون العزيزة، العزيزة مالتي هي المناظر. شوفوا لي عروسة، شوفوا لي عروسة، ما يوميا مسواق. يلا خلينا نسوي unboxing الخلاطة، unboxing. زين، هسه هي كملت، هسه نسوي لها اختبار. نزلي نزلي نزلي. والله شلون، ترى ايدي الثانية دا اصور بيها، يعني ها وين تتعاجز. شو نحط هسه؟ نحط حليب. زين، خوش، زين، نحط شكل. زين، طبعا اول مرة اسوي عصير، ها ما اعرف شنو السالفة، بس اشوفهم يسوون هيجي، فاحنا على اثر انه هم يسوون هيج احنا هم نسوي هيج. ها ها لا، ليش ما يذب؟ ها حاط القبق على وجهه. لا والله مو حاطه على وجه، بس لازم افتح القبق. هي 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 هي. لا خبير، خبير انا والله خبير. رجاء شركات العصاير، ما اريد اي عروض، اي عروض ما اريد. اني ما اشتغل ويا شركات اجنبية، انا اشتغل ويا شركات بلدية. النادي اليوم كان عندي شغل بالبيت هواية، فما قدرت اصوركم هواية يوميات، فهسه الى النادي نروح نتمرن وننزل اللي دهون صارت عندنا من وراء ركلة مال اليوم بارحة، لأن بارحة شوية ما شاء الله ما قصرت، ولازم اليوم اللي أخذته كله البارحة اليوم أدبه. فإلى النادي. منظر خرافي، بس بدون لمة الأحباب والأصدقاء ما يسوى شيء. بدون لمتكم انتم الحلوين يا أحلى ناس. رجعت من النادي، تمرين قوي، بامية ماكو. البارحة الأكل اللي أكلته الحمد لله قدرت اليوم إنه أنزل كل شيء اللي أكلته، كل الدهون راحت، كل البروتين اللي أخذته نزل. بامية انقصفت. حاليا بعد ماكو بامية، لأن اليوم بالتمرين كل شيء صفيت، صفينا الموضوع بيني وبين البامية، بس اكو موضوع بيني وبينكم. الشباب الفلوقات جاي انزل فلوقات يومية، والقناة صار لها 5 ايام مفتوحة، قناة جديدة. اعضاء ما عندي بالقناة، ما عندي متابعات بالقناة لان القناة جديدة، وهذا شيء طبيعي، يعني القناة جديدة فما حيكون عندي مشاهدات قوية. فأنا بدي انزل بشكل يومي والقناة جديدة وما عندي دعم من قنوات باقية، فلازم هاي الفترة انه محتاج انا انزل فلوقات يومية، والقناة ادائها المشاهدات مالاتها ضعيفة. فان شاء الله منا وهيجي حنزل لكم كل اسبوع 3 فلوقات او فلوقين لحد ما تقوى القناة وترجع يعني تصير قناة بنسبة مشاهدات زينة، اقدر انه اوصل بيها فلوقاتي لاكبر عدد من الناس، واقدر انه يمكن اوصل البسمة واوصل فد شي حلو، يوم حلو اكبر عدد من الناس. راح ارجع واسوي فلوقات يومية وما اقطع ان شاء الله عليكم، لان هذا الشي يعني حبيته، وهذا الشي انا رايده من زمان، انه تكون عندي عائلة كبيرة اسمها عائلة او اصدقاء او بطلوع او اخوان عمروش. فاني هذا الشيء اتمناه، بس ان شاء الله من شوية تقوى القناة راح ابدع وراح اعطيكم، راح اشوفكم شيء يليق بكم ان شاء الله. فاشوفكم ال vlog الجاي، بس ما حقولكم باكر، بس حقولكم ال vlog الجاي. يعني اكو فلوقات بس مو يوميا، بس راح تشوفون الفلوقات وما حقطع لكم ان شاء الله. Bye.